سلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وبألف خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة ديالي، ولأول مرة غيشوف قناة كنتمنى تدعموني بالاشتراك وما تنساونيش من لايك وتفعلوا زر الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. المهم كما شفتوا في العنوان اليوم غنعطيكم رأيي في بعض المنتوجات اللي أنا كنستعمل واللي ديجا أنا يعني كنساليها وكنعاود ناخدها، وغنعطيكم رأيي الصريح عليها. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. اول منتج غنهضر لكم عليه هو هاد شامبوان ديال بونتين. انا جربت كاع الانواع ديال هاد الشركه ديال بونتين، يعني كاع لي شامبوان اللي عندهم. كاين هذا ديال القشره، وكاين واحد اخر مكتوب فيه ضد التساقط، وكاين واحد اخر ديال الشعر الجاف والتالف. يعني انا جاوني بحال نفس التركيبه فيهم، ما كاينش اختلاف، يعني مختلفين غير في كاتبين في لومبالاج كل واحد وديالاش. كما قلت لكم هاد بونتين هذا يعني شركه زوينه ومعروفه. جربته، يعني حسيت بانه كيغسل وكينقي لك الفروه ديال الشعر ديالك. عكس ان لاحظت فيه حاجه وحده، انه كينشف شويه الزغبه. ما غاديش نعاود ناخده مره اخرى. وكما كتشوفوا عندي شامبوان اخر، هذا ديال هيدن شولدرز، هذا اللي عندي بالنعناع. وكان ديجا عندي واحد اخر لومبالاج ديالو غوز، حتى هو جربته صراحه زوين. يعني انا كنت خديته في واحد البيريود كان فيا القشره وكنت استعملته، يعني لاحظت فيه انه نقص لي شويه وحيد لي دوك الزيوت اللي كيكونوا في الفروه ديال شعري. هنا كما كتشوفوا عندي هاد شامبوان هذا من شركه ديال ماي واي، هذه شركه مصريه. وكما كتشوفوا مكتوب في العلبه انه فيه شويه ديال الكيراتين. صراحه انا ما لاحظتش فيه شي فرق، وبانه يعني كيرطب الزغبه وكيلينها. كما كتشوفوا انا راه العلبه كامله ساليتها، عادش بغيت نعطيكم رايي ديالي عليه الصريح. يعني كاين اللي وافقوا هاد الشامبوان، كنعرف ناس انه وافقهم. بالنسبه لي انا حسيت بيه بانه بحال نشف لي الزغبه، وما يعني بحال خبل لي الشعر ديالي، يعني ما مشي مسرح كنغسل بيه كنحس بالزغبه ديالي يعني مطلوقه ومسرحه. واش غنعاود ناخذه ولا لا؟ ما غاديش نعاود ناخذه مره اخرى. وهنا غنهضر لكم على هاد شامبوان زوين بزاف البنات، يعني جربت بزاف ديال لي شامبوان. اخر واحد هو هذا، ارتحيت عليه. كاين فيه 3 ديال الانواع، كاين هذا بلافوكا، وكاين واحد اخر بالتفاح، وكاين واحد باللوز. صراحه كلهم 3 انا جربتهم زوينين. خصوصا هذا ديال لافوكا، يعني كتحسي بالزغبه ديالك كيطلقها وكتولي رطبه من بعد، يعني بلا ما تستعملي شي بلسم ولا ماسك. يعني كيدير جوج خدمات، يعني في نفس الوقت هو شامبوان وفي نفس الوقت انا كنحس به حتى انه كيدير خدمه ديال شي ديميلور، يعني كيرطب لك الزغبه وكيطلقها. وراه فيه 400 ايميل، يعني راه كيدي لك مده طويله، يعني لابوط ديالو راه كبيره. يعني كنصحكم بهذا، سيرتو الناس اللي كيكونوا كيصبغوا ولا يستعملوا السوشوار وكينشف ليهم الزغبه ديالهم. وهنا كما كتشوفوا غندوي لكم على هاد جيل دوش هذا زوين، وهاد لا ماركه راه معروفه. هذا راه كاتبين فيه 3 في واحد، يعني تقدري تستعمليه لوجهك ولشعرك وللجسم ديالك. صراحه انا كنستعمله غير الجسم ديالي، وفيه واحد الريحه فنه ديال الحامض، وكتبقى لك في لابو ديالك، يعني كتشميها وما كنحسش بانه كينشف ليا، يعني كينشف ليا لابو ديالي. بالعكس كتبقى رطبه، يعني بلا ما نستعمل شي مرطب من ورا الدوش، يعني كتبقى رطبه وكتبقى هذيك الريحه يعني لاصقه لك في اللحم. غير خذوا هذا راه زوين. وعندي هنا جيل دوش اخر ديال لا مارك فارماسي، هذا عندي بالخزامه. كنت ديجا خديته شحال هادي وراه استعملته، يعني كما كتشوفوا راه بقى فيه غير شويه وصافي وحبسته. يعني حسيت بيه بانه هو زوين وكتبقى لك هذيك الريحه ديال الخزامه زوينه كتشميها، ولكن حسيت بانه كينشف لابو شويه. يعني ضروري خصك ترطبي، ضروري من ورا الدوش خصك ترطبي مزيان، حيت حسيت بيه يعني حيت انتم عارفين الخزامه يعني كتنشف شويه الجسم. ضروري خصكم تستعملوا شي كريم مرطب من وراء ما تستعملوا هذا.
واش غنعاود ناخدو ولا لا؟ ما غاديش نعاود ناخدو مره اخرى. واخا هو صراحه زوين، فيه هذيك الريحه ديال الخزامه زوينه، ولكن ما نظنش انني غنعاود ناخدو. عندي هذا ديال دوف، صراحه هذا ما شريتوش، غير كان جاني كادو. زوين زوين البنات. نتوما عارفين لا مارك ديال دوف شحال، يعني عندهم لي برودوي زوينين. كما كتشوفوا راه ساليتو كامل وراه كبير، راه فيه 700 ايميل. يعني كيدي لك مده طويله. والحاجه اللي زوينه فيه انه كيخلي لك لابو يعني رطبه، وكتشمي فيه واحد ريحه بحال ريحه النقاوه، يعني كتشمي في راسك ريحه النقاوه. نتوما راه فهمتوني شنو بغيت نقول. من بعد غندوي لكم على هاد جل نتوايو ديال الوجه ديال لا مارك افغوشي، راه ديجا دويت لكم عليه في فيديو سابق. صراحه زوين زوين زوين. اللي عندها البشره مختلطه بحالي غير تستعملوا، ولا البشره العاديه غير تستعملوا على ضمانتي. حاجه وحده اللي فيه انه في اول استعمال من يلا كتستعملي في الاسبوع الاول، يعني كينوضوا لك واحد الحبيبات غير صغار، يعني ماشي بزاف، غير الاسبوع الاول، من بعد كيطفاو يعني ما كيبقاوش. وراه كما كتشوفوا راه كبير، راه كيدي لك واحد المده طويله. هذا كاين هذا، وكاين واحد البشره الدهنيه خضر حتى هو كيعاودوا عليه زوين. وهنا كما كتشوفوا عندي هاد جوج كريمات، واحد ديال الليل وواحد ديال النهار. هادو ديال نيفيا، فيهم 50 امل. وكما كتشوفوا انا راه يعني استعملت غير النص وحبستو. يعني هو زوين كيرطب بالنسبه للناس اللي عندهم بشره عاديه، يعني ما كيحتاجوش شي ترطيب عالي. انا هادو كنت خديتهم في البرد، على حسب بان كتنشف ليا لابو ديالي في البرد، عكس في الصيف كتولي مختلطه. وخديته صراحه ما جانيش يعني كيرطب شي ترطيب عالي. يعني كما قلت لكم تقدر تستعملوا وحده اللي عندها البشره غير عاديه. وكما كتشوفوا عندي هذا حتى هو ديال لا مارك نيفيا، هذا نيفيا كاغ، هذا هي اللي خرجوهم جداد. صراحه زوين هذا، يعني عجبني على اللي كانوا عندي اللي وريتكم دابا. هذا حسيت بانه كيرطب، يعني ما كيخليش هذيك ليفي غاف في البشره. ما كتبقاش زعما مزيته دغيا كتشربوا البشره ديالك. هذا زوين، يعني ننصحكم به اللي عنده البشره جافه والبشره عاديه غير استعملوه. وعندي واحد كريم اخر حتى هو ديال نيفيا. هذا كاين واحد، هذا اللي عندي انا زرق ديال الليل، وكاين واحد لومبالاج ديالو غوز ديال النهار. هذا مكتوبه فيه البشره الحساسه، تقدر تستعملوا البشره اللي جافه والبشره العاديه. وزوين يعني ما كيدير لك حتى شي اضرار في البشره. كنت كنديرو انايا كوم ان باز، يعني قبل ما ندير الفون دو تان. كان زوين، كنحس بيه كيرطب ليا وجهي، وكنحس بان ملي كندير الفون دو تان يعني ما كتبقاش فون دو تان مقشره ولا شي حاجه. هذا زوين البنات، غير خذوه، سيرتو اللي عندها البشره حساسه وكتخاف انها تستعمل شي منتوج غير تستعمل هذا. من بعد غنوريكم محبوبه الجماهير اللي كلشي كيعرفها، كريم غليسوليد. هذا راه ما كيخطانيش. كما كتشوفوا انا عندي راه مكتوبه فيه اصلي، حيت هو كاين فيه الدوزيام. خذوا اللي كتكون مكتوبه في العلبه اصلي. زوين هذا، كنستعملو الايدي ورجليا، كنحس بهم بحال كيفتحهم ملي كنستعملو، وفي نفس الوقت كيرطب ليا مزيان. من بعد غنوريكم هاد، هي على شكل فازلين بزبده الشيه، هي للشعر، دايرينها للشعر. كنت خديتها من شركه ديال فارماسي. صراحه ما عجبتنيش بزاف، كما كتشوفوا راه باقا النص فيها، يعني استعملتها وليت كنستعملها غير الايدي ورجليا، ما كنستعملهاش لشعري. حسيت بها بحال كتعلق ليا الشعر، وبحال شعري بدا بحال كيتقرد. خليتها غير الايديه ورجليا، ما غاديش نعاود ناخذها مره اخرى. وكما كتشوفوا عندي هنا دي فلامول، هاد الكريم هادي ديال الدراري الصغار، كيديروها على حسب الطياب والحمرار اللي كيكون عند الدراري الصغار. وانا كناخذها، راه رخيصه، راه دايره غير 10 دراهم في لا فارماسي. وكما كتشوفوا راه استعملت جوج علب، وانا خديت الثالثه راه باقا عامره، باقا كاع ما استعملتها. زوينه زوينه، كتبيض المناطق الحساسه، يعني غير داوموا عليها مع المده كتحسي ان ديك المنطقه كترجع لونها الاصلي وكتوحد اللون. من بعد غندوي لكم على هاد جوج ديودورون، هما اخر وحدين اللي وليت كنستعمل مؤخرا بزاف، من غير هذاك الكريم اللي كنت صايبت معاكم.
ديال مزيل العرق وكيبيض المنطقه تحت الابط. هو اللي كنستعمل، وكنستعمل هاد جوج هما اللي لقيت عليهم راحتي، يعني ما حسيتش بهم انهم فيهم شي مواد كيماويه عكس المزيلات ديال العرق الاخرين. يعني كتحسي بهم بحال كيغمقوا لك هذيك البلاصه وكتولي عندك اسمرار في ديك المنطقه. من الاحسن تاخذوا هادو اللي وريتكم. من بعد عندي هذا الكريم هذا ديال اورياج، هذا واحد سواه اونتي امبيرفكسيون، يعني كيحارب لك لي بوطون، يعني الحبوب الرقاق اللي يلا كينوضوا في البشره ديالك، وفي نفس الوقت بحال كيضيق لك لي بور يعني المسامات. هذا زوين بالنسبه للناس اللي نايضين فيهم غير حبيبات خفاف وبغاو يحيدوهم، استعملوا هذا زوين ديال اورياج. من بعد عندي هذا الكريم ديال اكرون سولير ديال افين. نتوما عارفين شركه ديال افين يعني شركه فرنسيه معروفه وكتخدم على لي برودوي ديالها. انا عندي هذا، كان عندي هذا الاكرون ديال البشره الجافه، لان بحكم انا في الشتاء كتولي عندي البشره جافه عكس الصيف كتكون عندي مختلطه. وكنستعمل هاد الافين هذه زوينه البنات. هذه عندي انا انفيزيبل، يعني كنفضل ناخذ الاكرون انفيزيبل احسن ما ناخذ تانتي، حيت كتكون فيها نسبه الحمايه من الشمس عاليه. من بعد عندي هذا الكريم ديال فيران دلافلي، راه معروف. صراحه كان شحال هادي كان زوين، يعني كتحسي بانه كيفتح لك البشره ديالك وهادي. من بعد يعني انا خديته غير قلت نجربه واش باقي كما كان شحال هادي ولا لا. صراحه ما لقيتش فيه شي نتيجه زوينه، يعني ما بان لي حتى شي فرق، يعني بحال كدهني وجهك بشي كريم عادي وصافي، يعني ما كتحسيش بيه انه كما كاتبين فيه انه كيفتح البشره وهادي. يعني هذا ما غاديش نعاود ناخذه مره اخرى حيت بان لي عادي وما شفت حتى شي فرق في لابو ديالي. من بعد غندوي لكم على هاد ديفيغين، هذه راه معروفه البنات بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا تقشير البشره ديالهم ولا الناس اللي كيعانيو من الحبوب. هذه اللي عندي انا جيل، وكاينه وحده كريم. وضروري الا بغيتي تستعمليها خصك ضروري تستعملي واحد بزاف ديال النصائح معاها. يعني هذه غنحاول ما نهضرش عليها دابا، يعني غنخصص ليها فيديو كامل باش نعطي رايي فيها ونعطي تجربه ديالي معاها وبعض النصائح اللي خصك ضروري تتبعيهم الا بغيتي تستعمليها. من بعد غندوي لكم على هذا السيروم، هذا انتاج ايطالي. كما كتشوفوا راه مكتوبه فيه الكيراتين ومكتوبه فيه الكولاجين. زوين هذا السيروم، كيرطب وكيعطيك واحد اللمعه للشعر ديالك، وسيرتو فيه واحد الريحه زوينه. وغير ردوا البال انه راه فيه الدوزيام وفيه الدوريجين. هذا اللي عندي الدوريجين كتعرفوا غير من لومبالاج. هذيك اللعيبه اللي بالفيولي عندي انا كتكون في الدوزيام، كتكون باللون الغوز بارد، والتيكي اللي بالكحل كتكون الملمس ديالها شويه حرشه البنات ماشي رطب. من هنا كتعرفوا الفرق ما بين الدوريجين وما بين الدوزيام ديالو. ومن الاحسن تاخذوه من عند شي واحد اللي كيكون ثقه، يعني كيجيب لي برودوي دوريجين وزوين البنات، غير خذوه. ودابا غندوي لكم على هذا السيروم، حتى هو ديال الشعر. هذا من لا مارك ستيليس، زوين حتى هو كيخلي واحد اللمعه في الشعر وكيرطبو. انا عندي هذا ديال لافوكا، كاين واحد بالارغان وكاين واحد باللوز. زوين الا لقيتوه حتى هو غير خذوه، كيرطب وزوين. من بعد غندوي لكم على هذا الكوماج ديال سي اف اللي كنت ديجا شاركت معكم في فيديو سابق. هذا زوين انا عندي ديال بامبلوموس على حسب البشره ديالي مختلطه. هذا لا لقيتوه غير خذوه، من الاحسن تاخذوه من لي سيرفاس حيت كتكوني ضامن بانك راه خديتي الدوريجين ديالو، حيت هو فيه الميتاسيون وراه زوين كما قلت لكم فيه 4 الانواع، يعني كتاخديه على حسب نوع البشره ديالك. من بعد غندوي لكم على جونسون، راه معروف الطالك اللي تقريبا اي بنت كيكون عندها، يعني غنعاود ناخذه مره اخرى. من بعد غندوي لكم على هاد دونتيفريس، هذا خديته من بيم، كانوا جابوه ب10 دراهم، يعني في نبلوله حقرته، ولكن صراحه زوين انه كيغسل مزيان. والحاجه الزوينه اللي فيه انه كيبقى هو ديال القرنفل، يعني كتبقى هذيك ريحه القرنفل في الفم ديالك، يعني كتشميها. يعني بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم ريحه القرنفل مجهده تبقى في الفم ديالهم يستعملوا هذا، راه زوين وكيغسل مزيان. من بعد غندوي لكم على هاد الماسكارا، هذه انا راه ساليتها وعاود خديت وحده اخرى، هذه ديال ايسونس. صراحه لي ماسكارا ديال ايسونس راه كلهم زوينين، يعني ما محتاجاش انني نشكرهم. انا عندي هذه ووتر بروف، يعني مضاده للماء، وكتعطيك واحد الفوليم للشفران ديالك زوينه. انا ديما كنستعمل هذه، هي اللي ارتحيت عليها وغنعاود ناخذها مره اخرى.
من بعد غندوي لكم على هذا الماساج هذا حتى هو خديته من شركه ديال فارماسي زوين صراحه. كاين هذا ديال حبه المكاداميا، وكاين واحد اخر بالفلفل الاحمر زوينين، يعني كيكالمي ولا كان عندك شي الام في الظهر ولا في الركبه ولا في شي بلاصه يعني كتستعمليه كيكالمي لك داك الالام زوين. كما كتشوفوا حنا راه العلبه ديالو راه كنا كنستعملوه في الدار. هذا راه العلبه ديالو راه بقات فيه غير النص زوين، كنت خديته واقيلا بشي 100 درهم، ما عرفتش واش باقي في الكتالوج ولا لا. المهم باقي هذاك ديال الفلفل الاحمر راه باقي، هذا ما عرفتش واش باقي ولا لا. وكنت خديت حتى هذه ديال هذا مرطب للشفاه حتى هو من شركه ديال فارماسي، هذا بالفاني كما كتشوفوا راه ساليته صراحه زوين، كيرطب كيخلي لك الشفايف ديالك رطبين، ما كيبقاش عندك هذاك التشققات في الشفايف. ولكن الحاجه الخايبه اللي فيه هو انه يعني دغيا كيسالي كما كتشوفوا راه صغير بزاف. واخر حاجه غندوي لكم عليها هاد جوج اللي كنت شاركت معكم في فيديو اخر، هاد جوج علب فيهم بحال الزيوت، يعني كتستعمليهم بحال الصبغ، كاتبين هما بانهم صبغه للشيب يعني كيحاربوا الشيب. صراحه ما عجبونيش وراه ديجا دويت لكم عليهم في فيديو سابق. ما غاديش نعاودو ناخذوهم مره اخرى لان ما لقيت فيهم حتى شي نتيجه. المهم البنات كما كتشوفوا وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم ونكون عطيتكم بعض التجارب ديالي مع هاد المنتجات وخديتوا بعض الافكار على هاد لي برودوي هادو كاملين. وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.